والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم راه اليوم le 16 ما نخدموش خلاص، اروح ما نخدموش خلاص، حبسنا الخدمة كي حكيت لك حبسنا. اليوم le 16 جانفي عندنا 500 فيها شطيحه تاع اللحم وفيها البوراك وفيها الشلايض وفيها اللحم الحلو. اروح تشوف لنا وليدي ندخل لكم كوز. شوف الحال الله يبارك ما شاء الله، ربي يحفظهم ان شاء الله ويبارك لهم ويجمع بيناتهم في الخير ان شاء الله. اروح تشوفوا ندخلوا منها ان شاء الله. هاي هاي بسم الله يا وليدي. هاي نبدا الشطيحه الاولانية. شوف كيما العادة عندنا اول شطيحه الله يبارك. شوف شوفوا زدت لها واحد القرط الاحمر هذاك الحار، الله يبارك الله يبارك. شوف شوف ما شاء الله، استر ما استر الله وليدي، استر هكذا. وعندنا شلايط كما راكم تشوفوا الله يبارك ما شاء الله. ونقول لكم خوتنا كما العادة يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير وربي يحفظكم ان شاء الله. وانا مانيش شاف تقولوا راهو شاف ولا، انا راني اخر واحد في المؤسسة هذه، اخر واحد راني، ها راني تحت كاع، ما كان والو يا خوتي، ما تزعفوا ما والو. السلام عليكم، يعطيكم الصحة بارك الله فيكم.